وش بك انت عندك عينك مبطنه، لحمه طايحة على اختها، وديري لي ايلاينر لحق تندوف. بدلتيني. روحي نعلمك ديري ايلاينر مع مكياج للعين المبطنه، يرجعك 10 سنين للور وقولي كاتي ما قالت. شحال عندكم مني؟ وزدنا répondre على واحد السؤال عنده شحال هو m'angoissini حرفيا. هلا والزينة تاكاتي. خدمت حواجبي كيما موالف نخدمهم معاكم، ودرت la base فوق عينيا anti-cernes يكون ثقيل ولا camouflage. ودوكا نجيو نستعمل هدايا le gel hydratant ولا primer تاع Kryolan، vu que راح نطول شوية برا، donc نسحق الماكياج تاعي vrai شدلي كمية قليله وما ندناش المنطقة حول العين. شوفوا ما نقربش كاع لهاد المنطقة. ودوك انا حنستعمل هذه la crème تاع ال contour des yeux تاع الكا، حكيت لكم عليها واحد deux trois fois، elle est excellente هاد la crème، بزاف شابه ولا كريمة مضادة للهالات السوداء. نحطها هنا، اولا تستعمليها comme un soin، ثانيا تستعمليها comme une base، وفي نفس الوقت تستعمليها باش ترطبي ال contour تاع عينيك، خاصة البنات اللي عندهم لهنايا تحت عينهم ينشف بزاف ولا l'anti-cernes يتشقق لهم بزاف. هذا هو حلك la crème تاع الكا، تلقاوها disponible partout في les cosmétiques و vrai ماشي غالية، السعر تاعها ما يفوتش بالك 160 الف، 150 الف. hydratation مهبوله. عندهم même هذه la crème éclaircissante البنات اللي قلت لكم من قبل، اللي عندها وجهها دبغ، que ce soit مشميسه ولا من البحر، وكي حابة تعاودي ترجعي la couleur تاعك الاصلية، استعملي هذه la crème éclaircissante toujours من عند الكا. بالمداومه عليها تحسي la peau تاعك راهي grave تتفتح، parce que فيها vitamine C، واستعمليها كاخر خطوة في الروتين الليلي ديالك. مور ما خليت واش درت فيه وجهي كامل واحد 5 دقائق، دوكا نجيب la palette تاعي تاع Forever ونجي ونرفد منها هاد اللون تحت العين. شوفوا le teint تاعي مانيش حابة نكثر عليه، راني حابة نضوي برك، هذا ما كان. ماني حنستعمل لا fond de teint لا حتى حاجة، شوية contour حاجة خفيفة fard à joues هكذا. نثبت كلش ب la Huda Beauty، هذه la poudre اللي تاع Huda Beauty، la teinte تاعها Pound Cake، ونرفد كمية هكذا ونجي liner fumé ديالي. مانيش حباتو يكون اسود، راني حابة يكون مايل على marron chocolat، donc انا حنستعمل هدايا le crayon marron تاع Flormar، يمشي super bien. juste حبيت نجاوب على هذا السؤال، هضرت لكم على هذاك السيروم تاع الكا اللي خرج منتوج جزائري. après قالت لي كاتي حنا نصدقوك في كلش، بصح كي لحق منتوج جزائري نخافوا. بهاد العقلية اللي مستحيل من الف المستحيلات نتطوروا. اول حاجة لو كان ما نجربوش ما نعرفوش، ثاني حاجة راح نقول لكم والله العلي العظيم لو كان ما نجربش حاجة عليا ونشوفها باللي مليحة والسعر تاعها مناسب ما نخرجش نهضر فيها. هذه لا مصداقيتي تسمح لي معاكم، لا ضميري يسمح لي من الاخر. يسمى اذا شكرت لك حاجة روحي مهنية. كاين واحد الفئة تاع الناس تاني يعيطوا لي في التليفون ولا يبعثوا لي في ال privé، يديروا لي capture على المنتج مثلا اللي هضرت عليه ويقولوا لي كاتي هذا زعما مليح نشريه، كنتي شتيني واش هضرت لك في الفيديو، واش معناتها زعما واش حبيتي توصلي؟ معناتها في الفيديو نكذب وفي التليفون حنقول لك لا لا خطاك منه ماشي مليح. يهديكم ربي، شغل الواحد يكون شوية logique في راسو. من الاخر كي تدخلي لل compte تاع كاتي بيوتي وتشوفي les vidéos ديالي وهضرت لك على منتج، خير نخليه لك ليك. انا ديري في بالك بلي نهضر لك الصراحة و la vérité وبكل مصداقية وبكل شفافية. كاين بزاف منتوجات عرضوهم عليا ما قبلتش، parce que على بالي بلي ماشي ملاح، ماشي ملاح، ال qualité تاعهم رداءه. الشيء اللي درته لكم كامل يمثل كاتي، يسمع على بالي واش راني نقول بكل مصداقية وبكل ضمير مرتاح. ان شاء الله تكون وضحت الصورة. ودوكا نكملوا نجيبوا الكحل تاعنا، بصح à condition يكون يمشي، يكون كريم شوية، ونجي ورسمي بطريقة عشوائية عادي. شوفي مرة مشى الاخر تاعك ورواحي hop هكذا، تبعي معايا مليح، اخزري قباله في المراية، راكي تشوفي هاد التبطينه هنايا، ارواحي فوقها هكذا ورسمي الخط تاعك. تشوفي شوفي malgré عيني مبطنه كي نفتح يبان لايناغ تاعي شباب ماشي مكسر، بصح كي نغمض راكم تشوفوا هنا هذا كاع راح ندمجو لداخل. pinceau يكون صغير شوية، نحبط عيني لتحت ونبدا ندمج لداخل. فهمتوا علاش قلت لكم لازم الكحل يكون كريمي شوية؟ شوفوا شفتوا هذا الخط، ما تخلوش هكا parce que هذا يولي look تاع ماكياج واحد اخر. حنا حابين حاجة شوية naturelle، شوية simple en même temps classique. وشابه. ودوكا من اي palette جيبي pinceau يكون هكا رقيق شوية ورفدي هاد ال noir هكذا، ونجي لهنا ونعاود فوقو حاجة خفيف، نشوفوه هكذا. ودوكا بنفس ال pinceau تاع مقبل نجيو نرفد هاد البني ونجي ونحطو juste فوق ال noir هذاك هكذا، ومنها نثبت هذاك الكحل تاعي اللي درتو الاول، ماشي الكحل هذاك ال marron. ودوكا pinceau شوية كبير نجيو نرفد هذا اللون الانتقالي، نجي وندمجو très très bien على كامل الجفن هكا، وما نلصقوش بزاف الحاجب. غيسيل شوفي لي هذا ال look كيفاش يسحب، والعين المبطنه تولي كاع ما تبانش، يرجعك 10 سنين للور. lip contour وكانت هذه هي النتيجة النهائية. خلوا لي رايكم في les commentaires وقولوا لي شكون حابين نديروا فيديو الجاي ان شاء الله. À la prochaine، bye.